الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. اليوم جيتكم افيك اون سالاد سيزار. نحتاجو فاصون هي عندها بلوزيغ، كل واحد كيفاش يخدمها، سورتو بور لا فينيغريت. نعطيكم انا سكو جو دوا فيغ. نحتاجو لها، نبداو على بركة الله، بسم الله. نحتاجو لي فاي فيغ تاع ليتو، نحتاجو الخيار. درك انا وهادو مغسولين بصح مازال ما من بعد نقشرو ونحيو نقيه من لي غرين. لا طوماط ثاني باش نقشرها ونقيها، بلوتو نحي لها لي غران ونقطعها. البصل ثاني، البصل اللي كان عندكم خضاري سي بون، سينو حطوا هذاك نورمال البصل اللي نطيبوا به. نحتاجو شويه قارص، 10 قارص مع لا فينيغريت. نحتاجو كلكو مورسو دو بولي، هاو دوك من لا باترين شويه برك. نحتاجو دي دو فرomage كوبي هكذا اون دي. نحتاجو ثاني البان غريي، درك ندير له الثوم وشويه زيت، un peu d'huile d'olive s'il le faut. الا كان عندكم، سينو نديرو زيت نورمال افيك شويه ثوم وحمروه سواء في الفور ولا في المقله. بور لا فينيغريت حطيت مغرفه مايونيز، نص مغرفه قهوه موطارد، حطيت ملح فلفل كحل، اون بورسيون دو فرomage، حطيت مغرف خل، مغرف صغيره خل، وزوج مغارف الويل دوليف زيت زيتون، وراح نزيد لها شويه ثوم ونطلعهم سواء بالباتور ولا بالميكسور. نعاود قلت لكم اون كوييره سوب موطارد، واللي ما عندوش يعوضها بال اون كويير تاع الياغورت ناتور. حطيت نص مغرف من الصغار موطارد، ملح فلفل كحل، اون بورسيون دو فرomage، وحده مغرف صغيره تاع خل، زوج مغارف كبار زيت الزيتون، واللي ما عندوش يحط زيت اللي عنده، والقارص شويه قارص، 10 قارص. هادو نطلعهم سواء بالميكسر ولا بالباتور ولا بالفوي. نخدم لي كوب نتاعي تاع البيض تاع الكونكومبر، الخيار والطماطم والبصل، ونرجع معكم ان شاء الله. وهادو نحطوهم بيان سور نشويوهم في شويه زبده، ملح وفلفل كحل. فوالا رجعت معكم باش نقدموا لا سالاد سيزار. نحطوا لا سالاد بيان سور من تحت، نحطوا فوقها لا طوماط. فوالا نحطوا لا طوماط، نزيدو نحطوا الخيار. فاصون دوك نسحق شويه باش نوريكم ثاني اون اوتر فاصون دو لا بريزونتي. فوالا نزيدو نحطوا لي كوب هذوك تاع الاسكالوب، شويناهم شويه ملح وفلفل الكحل. نزيدو نحطوا فرomage، كوب دو فرomage. قلنا نحطوا هذاك الخبز اللي درناه بالثوم والزيت، حمرناه. هو ثاني نسحق منه شويه ونفرغوا عليه هذيك لا بريباراسيون اللي درنا، قلنا طلعناها بالباتور. فوالا نحطوا شويه هنا ومن بعد باش نديكوريو بها ثاني. هذه هكا. فوالا تحبوا تحطوا، انا نحب نحط لي زوليف، هي نورمالمون ما فيهاش صح، انا نحب انفا قلت لكم كل واحد واش يحب، يحط لي زونشوا يحطوا. نديرها ثاني بالفوا تاع البولي، الكبده هذيك تاع البولي ثاني تجي تري بون. فوالا تحبوا تخليوها هكذا، تحطوا لها كلكو زوليف وتخليوها تاكلوها هكذا كيما راهي، سورتو في الصيف تحطوها بيناتكم منعشه وفيها كل شيء، يعني فيها الخبز، فيها الفرomage، فيها لا طوماط، فيها لي ليغوم، يعني هذه تكفي. تحبوا تبريزونتيوها دي نوتر مانيير، دوك نرجع معكم افيك دي بريزونطاسيون ديفيرونت. فوالا رجعت معكم، عندكم دو مانيير دو بريزونتي فوتر سالاد، سوا تحطوها هكذا دون ان بلا. هي اوبارافون كانت هكذا سو بريزونتي كوم سا سور اون فوي دو ليتو، يحطوها لا فوي كامله كيما راهي، ما يقطعوها ما والو، ويحطوا فوقها لي زانغريديون هذوك الكل. انا حبيت نزيد ندير لها لا ديكوراسيون بالبيض، نتوما كيما تحبوا ديروا لها البيض، ما تحبوش صح واش هو. حبيت نزيد ندير لها لمسه مليحه تاع البيض، يمد هكذا لمسه مليحه لا سالاد، يبهيها. فوالا هذوك دوك نربيهم بلابتي لا غابفين فوقها بعد ما نطيشهمش. فوالا فوزافي قلت لكم دو مانيير دو بريزونتي فوتر سالاد، سوا هكذا دون ان غران بلا،
مسحوا لها لي بوغ بيان، نظفوها وحطوها في الفريغو، غطيوها خليوها في الفريغو حتى الوقت اللي تروحوا تقدموها. ولا كما قلت لكم سور اون فاي دو ليتور محلوله، وتحطوا فوقها داك لو ميلونج ولا ديكوري ا فوتر فاسون انسي كو لا فينيغريت اللي حطيت لها سي نورمال كل ما معمره. فوالا لو بلا تاعنا لازم يكون بروب بور لا بريزونطاسيون. نتمنى لكم شهيه طيبه وتجربوا هاد لا سالاد فاصون لا بلوبار دي جون لا كونيس، انا درتها للناس اللي ما يعرفوهاش. شهيه طيبه، ومع الملتقى ان شاء الله، الى الملتقى ان شاء الله، مع السلامه.